انا نفسي في مصلحة كده يا جماعة تعوض لي الفقر اللي الواحد كان فيه. نفسي اقع على 1,000,000 جنيه كده على بعضهم، مش هقعد ادور على جنيه واتنين جنيه وتلاتة جنيه. نفسي لما اجي اخد فلوس اخد شوال مليان فلوس، ما اخدش باكو. انا عايز الحاجة اللي هي التقيلة، عايز الحاجة اللي هي الكبيرة، مش عايز اللي يقول لي خد باكو واتنين وتلاتة والهبل ده. طب تعالى يا عم، عندي النهارده شغل في محل ب 2000 جنيه. يا عم لا، انا قاعد مستني لما ربنا يكرمني، ان شاء الله ربنا هيكرمني. هتلاقي واحد جاي كده وهلاقي ايه؟ وقع منه شنطة، الشنطة دي فيها 1,000,000 جنيه. انا بقى اخد ال1,000,000 جنيه، ابتدي بقى الحياة بتاعتي، ابتدي حياتي والقرش يلعب معايا، واشتري العربية كذا واشتري شقة كذا. حالنا وحال ناس كتير قوي بنقعد نحلم باللي احنا عايزينه، بس في نفس الوقت ما بنعملش حاجة من اللي احنا مفروض نعملها. يعني قبل كده انا اتكلمت في الموضوع ده كتير جدا يا جماعة. تلاقي ناس كتيرة جدا قاعدة على القهوة، كل اللي بيتكلموا فيه هنعمل مشروع نبقى مليونيرات. طب ازاي؟ تعالى نشوف حتة أرض نبيعها، ندخل سمسار في شقة، نحاول ندور على أي مصلحة نشغل دماغنا، لكن ما نشغلش جسمنا. عايزين نشتغل في نصبايا، عايزين نشتغل في حاجة نقلب بيها البني آدم اللي قدامنا، لكن مش عايزين ندور على حاجة تجيب لنا قرش حلال. أهم حاجة من الفلوس، سيبك من الفلوس. الفلوس ممكن تجيلك ويجيلك وراها مرض، ممكن تلاقي الفلوس جايالك وجايلك وراها سرطان، ما تعرفش اللي جاي ايه وما تعرفش الخير فين. ممكن ان وانا فقير يكون ربنا مديني صحة احسن من وانا غني ومعايا فلوس. ممكن لما يبقى معايا فلوس ما اقدرش اكل، ما اقدرش البس، ما اقدرش اتحرك، ما اقدرش امشي، يجيلي زهايمر. دايما تقول الحمد لله على اللي انت فيه، لكن ما تسيبش نفسك ان انا مستني ان السما تتفتح وتنزل لي فلوس. اوعى ان انت تغلط الغلطة دي وتقعد تدور على النصبايا اللي هترفعني وتخليني فوق السما وهتخليني مليونير من مفيش. اوعى تقعد تستنى كده. ابتدي النهاردة، ابتدي دلوقتي، ابتدي من امبارح. الحاجة اللي تجيلك والله يا جماعة، امسك في اي شغل، امسك في اي حاجة جايالك، وبعد كده الخير لما يجيلك يبقى انقل من حاجة حلوة لحاجة احلى. لكن ما تقعدوش تستنوا ان السما تتفتح وترمي لك دولارات. ابتدي اشتغل وشوف ربنا هيعمل معاك ايه. يا رب يرزقكم كلكم برزق جميل ووفير، وكلكم يبقى معاكم فلوس كتيرة. اشوفكم يا رب بكل خير. كلام له معنى. جمال هاشم.